السلام عليكم ورحمة الله. كدايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم غنحضر لكم كيكه بدون دقيق. كتجي زوينه هاد الكيك، كيجي خفيف وهشيش ولذيذ وكيتحضر بالزربه. وانتم غادي تتبعوا معايا طريقه التحضير. دابا ندوزو لتقديم المقادير مع طريقه التحضير على بركه الله. عندي هنا 170 غرام ديال البسكوي، اي بسكوي كيعجبكم ديروه، انا اختاريت هذا. وعندي نص كاس ديال الزيت عنبه، عندي كاس ديال الحليب، عندي نص كاس ديال السكر سنيده او سكر حبيبات. والسكر كيبقى بحسب الذوق، تقدروا تزيدوا وتقدروا تنقصوا، انا ما كثرتش، نتوما تقدروا ديروا كاس، انا درت غير نص. وعندي 3 البيضات، وعندي 3 الاكياس ديال خميره الحلوى من وزن 7 غرام، وكيس ديال السكر فاني، وعندي كيس ديال الكاكاو. ودابا ندوزو لطريقه التحضير على بركه الله. ودابا انا غندير واحد الاناء، وتقدروا ديروا خلاط كهربائي تضيفوا فيه كاع المكونات السائله وطحنوا كلشي، ومن بعد تضيفوا عليهم البسكوي صحيح. انا حيت غادي نديروا ليه الباتو، انا طحنت البسكوي. دابا غادي نضيف المكونات مره واحده. غنضيف هذاك الزيت، 3 البيضات، حليب، كاس ديال الحليب، هنا نص كاس ديال السنيده. كما قلت لكم تقدروا نتوما تضيفوا اكثر الا كنت عزيز عليكم الحلاوه. هذاك الكيس ديال السكر فاني. وغادي نخلط كل شيء المكونات. ومن بعد ما تربت الخليط دابا غنضيف هذاك البسكوي، وانا غنعاود نخلط كل شيء. هاهي من بعد ما تربت كل شيء دابا غنضيف هذاك السكر، هذاك الكيس ديال الكاكاو، يعني على حساب اللون اللي بغيتو تقدروا تضيفوا من 1 حتى ل2. من بعد ما تربت الخليط كله دابا في الاخير غنخلي دوك الاكياس ديال الخميره هما الاخرين. ودابا غادي ندخلهم غير بهذه الطريقه من الفوق لتحت حتى ينسجم ليا الخليط. هذا الكيك بدون دقيق كيجي زوين وكيجي خفيف وكيجي هشيش. دابا حتى ندخلهم مزيان. ودابا من بعد ما خلطت كل شيء انا جبت عندي واحد المول القطر ديالو 25 سنتيم، دهنته بالزيت وضفت فيه الدقيق وخبطته بهذه الطريقه حتى تلبس كله بالدقيق. ودابا غادي نخوي فيه الكيك. دائما ملي كتبغيو تخويو الكيك كترفعوا هذيك الاناء اللي فيه العجين الفوق باش داك الكيك يتهوى ويجي خفيف بهذه الطريقه. ودابا من بعد ما خويت الخليط نعرفوا وصل المول كامل. دابا غندخلوا الفرن على درجه حراره 170 حتى 180، وغنديروا يطيب، نشعل عليه من التحت حتى يطيب، ومن بعد نشعل عليه من الفوق ورمى فيه البسكوي يطيب. وداكشي دغيا كيطيب، ما كياخذش الوقت كتير. ومن بعد كنخشي فيه واحد العويد، راه من تما ما كتعرفوه واش طاب ولا شنو، راه خرج ناشف راه طاب. ولا كان عندكم الفران ديال الغاز راه ديروا على حراره متوسطه. ودابا ندخل الكيك يطيب ونحضر السقوه ديالو من بعد. ها هو من بعد ما طاب الكيك صبح بهذا الشيء بالشكل، ها هو كيف ما كتشوفوه هشيش. دابا غادي نثقبو بحال هكا باش تدخل ليه هذيك السقوه اللي حضرت ليه بهذا الشكل. هنا عندي قهوه حلوه غادي نسقيها كلها بحال هكا حتى تشرب عليا. كيجي هذا الكيك رطب وهشيش.
انا درت قهوه، تقدروا ديروا مشروب غازي تسقيو به الكيك ديالكم، او ديروا سيرو بالماء والسكر والحامض. كتجي هاد الكيكه هائله لذيذه، كيجي خفيف وزوين. وانا غادي نزينها من الفوق، غادي نزينها بهاد دانيط كراميل او دانيط شوكولا وبالشوكولاط حكيتو، الشوكولاط اللي فيه اللوز. وانتم تقدروا تزين، كيبقى على حسب الاختيار ديالكم. انا زينتها بهذه الطريقه، نتوما كل واحد يزينها باش ما بغى. نتوما كيف ما كتشوفوا معايا ساهله وكتجي زوينه. هانتوما من بعد ما درتو غادي غير ندير ليه بفرشيط هكا، تزيين بسيط وكتجي لذيذه هاد الكيك بهذا الشكل. ومن بعد غنضيف منها ديك الشوكولا اللي حكيت، بهذا الشكل. وهو من بعد ما زينت الكيك صبح بهذا الشكل، كيجي كيك زوين ولذيذ. هانتوما كيف ما كتشوفوا كتجي كيكه رائعه، كيكه بدون دقيق. ودابا غادي نقطع لكم واحد الطريف. هانتوما كتشوفوا كتجي هشيشه وزوينه بزاف هاد الكيكه، وخفيف وكيتحضر لكم بالزربه. من بعد ما قطعته هانتوما كيف ما كتشوفوا كيجي كيك هائل، كيك خفيف. ها هو الكيك اللي حضرت معكم، كيجي بهذا الشكل، كيجي زوين وكيجي خفيف وهشيش وبالصحه والراحه. والى اللقاء الى فيديو جديد ان شاء الله. إلى اللقاء.